FM، الكلمة ليك. هو اللي insisté على ال point هذاك سمير. فانت جاوبت، قلت ثم من قلت نجاوبه من غير ما نسمي، ما نحبش نجبد الناس. justement، انت كان سميت تكون كانت تنجم تكون خير. بلي نحب خاطر ثم برشا اسماء اتهموهم. كيما اختنا عفاف الغربي، راه خاطيها مسكينه، خاطيها. عفاف الغربي خاطيها. اتصلت بيا شخصيا. برشا اسماء اخرين. خاطيها. برشا اسماء اخرين، شكون خاطيهم اخرين من اللي اتهموهم؟ في المذيعات. اللي اتهموهم في المذيعات والاعلاميات اللي هبطوا على الفيسبوك يحكيوا عليهم. شكون اتهموهم؟ انا نفكر عفاف. اتهموا عفاف، اتهموا مريم بن حسين. مريم ما ريتش انا على مريم بن حسين. ما ريتش حاجة على الفيسبوك على مريم بن حسين. اتهموا بيا الزردي. لا، بيا الزردي. نتذكر ثم تصاور هبطت، راهو نحكي لك انا موجوده. والله ما ريتش على بيا الزردي. نرجعوا لل journal تو. نقول لا، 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 ما كانتش مقصوده بيا الزردي. هذوما اللي نتذكرهم على الاقل. لا، اختنا وزميله وما عندها حتى دخل. اتهموهم وضرتهم في حياتهم الحكايه، تمسوا. والله. توجعوا. توجعوا. وخايبه، عندهم عائلات. لا، انا قلت لك، قلت لك على لساني انا شخصيا مع بيا الزردي ما عندها حتى دخل، ما عندها حتى دخل وماهيش متورطة في القضية هذه، فهمت؟ وفي الاخر في النهايه اللي يعرف روحه. لا، انا سؤالي مش هذا. Cap FM، الكلمة ليك.